خيرين. طيب نقول لك اذا عندكم قش قديم ولا سوارد ولا ماذا بيك. والله ما تحشم، راجل كبير كيما انت يدير في كرنفال. هذا كرنفال هذا؟ هذه عادة سليمة يا أخي هذه. هي كرنفالكم، عقبتم الكرنفال اللي هي. صافي درك انت ال défaut شايفو غير فينا احنا، هاي الناس الكل تقعد في الدنيا ما شفتهاش انت. شوف نفرتيك، تزيد تدور هنا النار شعله في رجليك. ولا شوف انا راني عينك نقلعهم لك، انا نجبدهم لك. تروح ولا نجيك؟ نجيك هل نقول نصرف في زوج كبار بالك سمعت. لو ما جيتش راجل كبير نقول لك كلمة قد راسك. بروك لنا ال service نتاعك بروك تسفيت. خليني نخرج له بندير في راكب. لا دوك حنا ندعي عليه دعوة مش مليحة. صايي. كسر له لغبه. ما تكسرش رقبة، هزي لي. روح يا سيدي كما هونا الله يهون الناس. امين. ولا والله نحرقك كما راك حي. خليني. روح يا سيدي كما هونا الله يهون الناس. امين. الله يريب ساسو. امين. الله يقلب قنطاسو. امين. ان شاء الله يمرض النض الحب في راسه. امين. ربي يربطه على الضنايا والزواج. امين. يا سيدي ان شاء الله وين نروح مقلوق عليه. امين. ان شاء الله رب العالمين رول عليه. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا. اهلا كي راك بك، مرحبا شنو؟ مرحبا، تفضل. ايوا. ايوه. ولي الله يرحم لك شوابين. نعم تفضل. باغي نكتب برية للشيبانيه تاع عمو. شيبانيه تاع ما فهمتش. تاع عمو. يعني امك. واه. تبعث لها رسالة. برية. رسالة معليش. واه. هي تفضل. قول لها. قول لها باللي خالي. خالي. قول لها باللي خالي. خالي خوك. حسن حسن. خالي يعني خوك. ايوه. باللي ما دواش النخلة هذا العام. ما دوا ما لقحاش، ما لقحاش مش ما قلحاش. لا لقح لقح لقح. لقحو. اي خلاص دوك نكتبوها. ما لقحاش. روح. ما لقحش النخلة. انا تبان لي باللي راه تمر انقلع ونباع. تمر يعني سرقوه. قلعه هو وباعه. قلعه وباعه. ونهار اللي ندبر السكنة راني نجي نديك. ندبر السكنة. سكنه. سكنه نجي نديك. روح. هيا وصي. صي. واه. خلاص صي. في الامان. دير بوا. هاي نقطة. هيا اقراها لي شوف. معليش. اتصور اتصور. خلينا هما. هذول المتحدث. سي مخلوف. نعم. شوف هذاك الغوطي اللي راه في العمارة، حطه ودي فوقه هنا وراسك. انا قلت هاو في العمارة غوطي نتاع النيلو. ما عنديش انا قلت في العمارة. سي. ها هنا. واللي نتاع الصرف تاع الطلبة. مالا جبناه من البنك هاو. صح عندك الحق، نسيت ولا برك. نساه. نسيت برك. غير بلا. ايوه. حتى محمد. حتى لا دون انا نحسبهم لكم، انا نزرق عليكم ولا يسمع هذه. خلاص. روح. زيد الكواغيت هذوك. وين الكواغيت؟ هم كاين كواغيت ثاني في العمارة. ايوه. ها. ألف بركة. لا كاينين. والله. والله. العمارة راهي تلفت. خلينا يا خلينا نحسب. يا سيدي فرغها قدامنا وحنا نشوفوا وقسمنا. هاي هاي. ايوا شفت. خلف. ملا هذول المتحدث واضح هذول. وهذول ماشي. والو. شو يقول؟ والو. صباح الخير يا روح. شد. هادو قليل. واش يقول؟ هادو قليل. قليل قليل على الاقل انت صغيرة عطيناك دراهم صغيرين، هذاك هو. حتى انا مصباح انا نطلب في القايله. زيد لها زيد لها سي مخلوف. هذا حق. ها زاد لك. لا ما عطيتنيش الكواغيط. قلنا الكواغيط ونتحدث. هيا شد عليه. لمن هذو سي مخلوف؟ حقك صورد. هذو توعية. واه قال لك ربي يعني الواحد من صبحة ربي والقايلة تاكل فيه والعرق، وك عارف لي باللي مريض من راسي تعدي لي هذو انا ما نديهمش هذو. اسمع اسمع. انت تحسب بس بلا الصوارد هذو كل نديهم لي انا. طب طب. لا انا غير نفرقهم على الفقراء والمساكين المساكين. ايه طب طب زيد الحاج والله غير ليك. صلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. بروح للمتحدث هذول يروحوا هذول spécial هذول ليا. واش راك دير؟ من الصباح وانا نخبط في واسمها البنادم ونجيب الحفاعيت ثم هذه حقره هذه. كاع عيينا. Non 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 la justice تاعي هكذا انا. والله غير حقره. زيدوا ديهم طيشوا لهم سوا. والله غير حقره هذه. هذول لمن؟ نقول لك انت. نقول لك حاجة والله ما تربح يا ربي. عيد وعواشر ان شاء الله تنظر فيك. يلا يا ربي تنظر فيك الدعوة يا ربي ان شاء الله تنظر لك حاجة تصرعك يا ربي. الله ينظر عليك. اصبح.